I can say. I don't have anything. In Arabic if you want. Okay، عن ايش احكي؟ صار كثير كنت حابة انك تكون معنا اليوم، كثير كثير محل مثل العرس حساني وانا ما توقعتش الصراحة. احنا هسه بالرابطة وكمان دقيقتين او ثلاثة رح يبلش الافتتاح، وكنت كثير بتمنى انك تكون معنا انت ويوسف، وانا قريت كلمتك على فكرة وكانت كلمة بتجنن، كثير تأثرت ووجع بالي ابكي لما سمعتها. يعني انا كثير بحب يافا، بس كلماتك هيك لمست قلبي كثير، يعني صابت الاشي كثير كان يوجع. مش عندي ايش احكي.